المشكل تاع الشباب تاعنا كبروا بمنانوك، كبروا بالسويدي، كبروا بخساني، كبروا بالحلو، كبروا بالشابة فلانة. ما كبروش على قال الله وقال الرسول، ما تعلموش العلم الشرعي، ما تعلموش العلم الدنيوي اللي ينفعهم، ما كانوش يديروا ال sport بين كانوا صغار، ما عاشروش الرجال. على بها تلقى واحد عنده 35 عام ولا 40 عام بهلول، كل شيء يشوفه زعاقه، كل شيء يشوفه تقنبير ويطنز، يعرف غير يطنز، مشي واعي بالعالم اللي راه عايش فيه، ناسي باللي ربي استخلفه فوق هذه الارض وعنده رسالة يقدمها. كون نحنا كبرنا وقرينا القران وقرينا قصص الصحابة وفهمنا الواجب تاعنا تجاه انفسنا وتجاه المجتمع اللي عايشين فيه، كون الحال تاعنا ما راهش كيما راه دروك. تهضر مع واحد عنده 35 عام ولا 40 عام بهلول.